ديربي سايس ماشي غير ديربي، هذه حرب كروية وبلمسة فنية. مدينة فاس غادي تكون نهار الأحد على موعد مع مباراة قوية. الماس راجع بانتصارين وكيقلب على الثالث، والكوديم داخلة بشعار إما نربحو إما نموتو. الجماهير محضرة تيفو تاريخي والملعب غادي يكون مسرح. شدو بلاصتكم في هذا الماتش، غادي يكون طايح أكثر من نايض. الماس داخل الماتش بمعنويات عالية بعد الخروج من انتصارين متتاليين، والأجواء زوينة وسط المجموعة، وكذلك الجماهير باقة كطمح المزيد. الكوديم راجع بوجه قوي، انتصار وتعادل عطاولو الثقة وجاي الفاس بلا خوف وبلا مركب ناقص. قبل الصافرة العيون كلها غادي تكون مركزة على المدرجات. المغرب الفاسي محضرة تيفو اللي غادي يكتب بصمة جديدة في التاريخ. تيفو غيحكي قصة العشق والوفاء، وغادي يأكد أن الكرة احتفال قبل ما تكون صراع. المقابلة غادي تكون صعيبة ومفتوحة على جميع الاحتمالات. الماس عنده عناصر قوية فردية قادرة باش تحسم في ثواني، والكوديم معروف بروح القتالية ديالو، يعني ما غاديش يكون سهل. وسط هاد الأجواء خاصنا نوقفو عند واحد النقطة. كاينين بعض الصفحات كتحاول تحرض الزعزع ودير التعصب بين الجماهير، ولكن خاصنا نقولوها بصوت عالي. الكرة راه حب وفرجة، ماشي عنف ولا كراهية. الجماهير خاصها تدعم الفريق ديالها بروح رياضية، واللاعبين خاصهم يعطيو المتعة ويفرجوا الكرة المغربية. إذن يوم الأحد في مدينة فاس غادي تكون واحد العرس كروي كبير. ديربي سايس ماشي مجرد 90 دقيقة، هذه قصة، ذكريات، هذه لحظة تاريخية. السؤال الكبير كيبقى، شكون اللي غادي يقدر يربح في الأخير، ماس ولا الكوديم؟ الجواب غيكون فوق المستطيل الأخضر، ولكن قبل كتبوا لي في لي كومونتير شكون كتشجع وشكون غادي يربح.